Bonjour Marioma. Bonjour, ça va Wajdi? Yes, alhamdoulilah, très bien. Inch'Allah tout le monde va bien, Inch'Allah الناس كل صحة جيدة. نبداو على بركة الله اليوم. نستناو شوية يتلموا مريومة en attendant. نحكي شوية ما قلنا احنا الثيم اليوم les endroits les plus instagrammables. Ok. هكا ولا؟ C'est une thématique جديدة هذه شوية donc ما حكيناش فيها قبل. Donc en plus c'est tendance تاويك. On change un peu de l'ordinaire. Voilà. Donc ok. نجم كمان تبدا تحكي لنا علاش اخترنا التيماتيك هذيا اش معناها ان اندروا انستغرامابل علاش انستغرامابل مش حاجه اخرى دونك فوالا دونك بون الانستغرام كيما قلنا معروف اللي هو لو ريزو سوسيال لو بلو اوتيليزي في تونس هو لو ريزو نيميرو 1 تاو في تونس باللي ستاتستيك دوك ناس بريسك ناس كل عندهم اللي عندهم حتى كان قبل عنده فيسبوك عندهم en même temps Instagram est devenu un réseau social assez alléchant en matière de marketing معناها. Ok. Par conséquent في التوريزم احنا نستحقوه ياسر ولينا ياسر. تصور فيكم معناها ça parle de هو بون قلنا 2018 يظهر لي وجدي 70% دي هما لي فواياج والاكثر يشوفوهم بيان سور sur Instagram. Ok. Les internautes معناها l'intérêt principal هو les voyages. D'accord. Donc on a les centres d'intérêt تاع هي étude تعملت je pense en 2018. Donc les centres d'intérêt نتاع العباد اللي هما على انستغرام الكوميونيتي التونسيه دونك centre d'intérêt نتاعهم 70% هما مهتمين باللي فواياج. Donc voilà. On parle d'instagrammable pour un lieu, un objet, un معناها ماكله هي partiellement معناها qui va rendre à travers cet objet حاجة attractive. D'accord. بتليفونك بتابلت باش تصورها تولي سنتر دانتيري نتاع برشا حاجات وتولي تري اتراكتيف معناها العباد يغزروا لها et en même temps on aura plein de likes على like sur cette photo là. On parle même تاويكا de les instagrammeurs ولاو كلاسي بالتيماتيك ولا فما des instagrammeurs سبيسيال فواياج. بون احنا رانا باش نحكيو على الفواياج خاطر هذيك الحاجه اللي تخصنا ما هي نورمالمون فما في كل شيء. في كل شيء ايه. لي توندونس برشا شوبينغ اما اكثر حاجه هي لي فواياج. D'accord. Donc on utilise cette plateforme هذيك خاطر elle a un caractère assez esthétique معناها لي فوتو sur Instagram حلوين برشا. D'accord. العباد تتبع برشا على انستغرام. suivant معناها كل واحد suivant son intérêt اما généralement les blogueurs والا les instagrammeurs اللي تيماتيك نتاعهم فواياج يعملوا تصاور حلوين وفما une étude تعملت على Expedia en 2018. D'accord. La tranche d'âge 18-34 ans le premier centre intérêt نتاعهم اللي هو الفواياج bien sûr. D'accord. اول حاجه يعملوها يشوفوا معناها يمشيو لي ليو انستغرامابل. ما فماش معناها لو شوا نيميرو 1 يشوفوا انستغرام d'après ça يوصلوا باش يعملوا ان شوا Donc c'est un critère le point déclencheur نتاع الديسيزيون نتاع تمشي للبلاصه هذيك généralement ça part من انستغرام. احنا للتوريزم معناها c'est un support. où ils diffusent beaucoup d'opinions نتاع soit blogueurs soit instagrammeurs soit ناس عاديين ساعات عبد عادي يحط تصويره انا باغ اكزومبل نحط ساعات تصويره ناس تسالني يا اخي البقعه هذيك وين معناها ça fait comme un effet boule de neige بعد في الاخر كي تشوف tous les commentaires et tous les likes تقول والله انا ما كنتش نتصور التصويره هذيك تجيب سا اني في هكا اي اوكي. عندنا مشروع انستغراموز احنا هوني في فيزيون فواياج دونك مريومه. اسمع باش نحكي ان بوتيت انيكدوت. انا راني من صغرتي mon père était fan de photographie. D'accord. Donc عنده ماتيريال من دون لو طون معناها نتذكر من لي اني 50 توا ماتيريال الله يرحمه موجود. الكاميرا سوبر 8 معناها لي زاباري دو فوتوغرافي نتاعو الكلهم بروفيسيونيل. داكور. دونك هو كان يصورنا. من بعد كي كبرنا شويه انا كنت نكره حاجه اسمها تصويره. راهو نمشي ساعات للبقايه نغزر نرجع سورتو زميلتي مالك ان شاء الله تسمع فينا. اكيد تسمع فينا. اليوم هي مرتاحه. اوكي. تقول لي كيفاه روحت بلي حتى تصويره يا بنتي كيفاه. مره لصقت لي سون اباري فوتو قالت لي والله نحاسبك كما ترجعليش بتصور على الاباري نتاعي. ومره سافرت انا وياها وخذينا دو تري بيل فوتو مشينا وقتها لاسطنبول عملنا دو تري بيل فوتو انصامبل
هي الحقيقه نزلتني شويه للغرام، قلت اي نولي نصور بون جو سوي با برو لا بحال ما ساعات ناخذ تصاور حلوين تري بيل فوتو الحق. اما الحقيقه لي كليون اللي يمشيو معايا فما ناس ياسر مغرومين، اوكي ياسر مغرومين، دوك من بعد نعملوا دي بتي جروب ويبعثوا لي لي فوتو. داكور عندنا اون باز دو دوني دو فوتو حلوين. اوكي دونك موجودين زاد على انستغرام فيزيون فواياج، دونك موجودين فما دي فوتو غيال. بدي نهبط ولا دونك كيما قلنا هالانستغرام هذايا وفيت سي كيما يقولوا في الماركتينغ ان earned media. معناها il génère des likes, il génère de la vente peut-être, il génère beaucoup de choses, des flous. oui. Entre autres. Entre autres, les flous. Ok. On a qui a les flous. C'est un moyen de marketing pour une société. اللي تتسمى bon. خاطر يتحضر هي tout un plan. La stratégie marketing ولا هو un élément essentiel في stratégie marketing. On parle même حتى ولا على تيك توك ولا داخل برشا في الاستراتيجي نتاع دو كوم لي زونتربريز الكل ولا مش واش دي كان دي فيديو ولا انا لا لي فيديو تيك توك تنجم يكون حتى مونتاج فوتو دونك نحكي نوتر انيكدوت والله اسمع دون لو طون يمكن لغد انا ما نعرفش 3 ans بالضبط اي 3 ans مشينا وقت عملنا الهند والكشمير. اون ايتي ان جروب اسي سامبا معناها فما احنا مشينا دون سنه يظهر لي ان بالي يظهر لي حاجه كيما هكايا وفما غازون معناها دخلنا مع الجيد شفنا وتفرجنا قال جو فو دون اون دو بوتيت دميور اعملوا تصاور على رواحكم ونصوروا تخوف البقعه هذه. يافي اون معناها غازون ودنيا خضار هكا يسرح له اليو هو داكور فوالا لو طامبو دو مايون في ديلي يا اخي جا طفل هندي هو وزوج صحابه واحده من البنات اللي تبارك الله عليها مزيانه وبدنها حلو كاني مانكا مدلها يفسر قالت لي ما فهمتوش يقول لها تيك توك قلت لها انا شنو هو تيك توك؟ قالت لي والله ما نعرف احنا دور الطا يا 3 ans ما نعرفوش شنو هو تيك توك. هو تو بدا يديفلوب شويه. انا باش نعمل هكا انت باش تمشي هكا وانا باش نشرح هكا وانت تعمل كيفي وباش نصوروا. قالت له بيه عملناه من بعد انا واحده من الناس صورتها لا فيديو هو يعملها في التيك توك ومن بعد اون سي روندو كونت كاسكو سيتي لو تيك توك. وتوا راني قلت لك تويك طالع اون فوغ هو مازال طالع مي كوميم سا ريست الهند هما 3 ans لا يتغير نتذكروا بالبدايه مي سا ريست لو انستغرام في تونس هو نمرو 1 دونك مالغري لو ديفلوبمون دو لابليكاسيون تيك توك. احنا قلنا جوست حاجه برك وليت في فما بقايا فما دي موزي فما دي سال ديكسبوزيسيون دي سال دو فونت ولاو يعملوا ان بتي كوان pour justement générer encore plus de visiteurs. فيها حاجة assez sympathique اللي تخلي الناس يتصوروا في un coin on va dire un coin instagrammable هكا كان. Voilà exact يتصوروا قدامك التليفون هذايا. اوكي يتصوروا في الكوان هذاك. ذكرت انا كان صحابي يذكروا وقتها الخطوط التركية عملت لنا ان كادو هزتنا لكوالالمبور سيتي لو ديرني فام تريب راهو قبل كوفيد. مشينا البقعة اسمها كوالالمبور سيتي جالري. هي فيها تدخل سيت اون جالري فيها بلان دو سوفونير اي تو سا. تطلع للبروميير ايتاج فيها كوالالمبور سون اي لوميير مي مينياتور معناها تشوف كوالالمبور كلها اون ماكيت مينياتور. بعد تدخل اون اوتر سال فما بقايا تتصور فيهم تري سامبا اون 3 دي. مثلا تتصور وراك جوينح وانت عامل هكا وراك جوينح فما بقعه فيها دي كولون كولوري هما بقايا موجودين في وتصورنا عملنا دو بيل فوتو. دونك ولاو حتى لي موزي لي ميزون دار والكل يفرقوا يعملوا في حاجات هكا بور جينيري ان بو جوستومون بون كيما تقول لي انت مدام توسو ولا حاجه تتصور مع ان ارتيست ولا رومانسير ولا فهمت فوالا تو نحكيو شويه على بلادنا اكيد. قلنا احنا نحكيو شويه على لي زاندروا انستغرام باش نبداو اليوم بتونس شويه نعملوا دي بتي فلاش على تونس البقايا اللي اسي انستغرامابل في تونس. D'accord. Peut-être dans un prochain live نحكيو على البقايا partout dans le monde. اكيد surtout البقايا اللي احنا on les vend et on les visite خاطر تعرف تلقانا نعرفوهم بالكدا. اوكي بارفي. تنجم تكون ان بتي فيلاج بيردو في بقعه. بارفي حتى في تونس تو باش نحكيو زاد على لي زوفر اللي عليهم سورتو لي ريفيون احنا. نبداو تونس العاصمه. داكور. المدينه تاع تونس et ses portes. Et comment
اي انا واحده من الناس من عشاق المدينه العربي والله هبطت الجمعه اللي فاتت صافي بتيتر اون اني اللي ما هبطت انا صاحبتي الجمعه اللي فاتت فريمون يافي دي بورت ياسر حلوين وبقايا ياسر حلوين وبقايا فيهم ظلام وضوء حلو في السوق بون سي فري السوق شويه يسخف شويه كالم اما صورنا السوق كولوري البيبان نتاعها فما لي تيراس كاشي د المدينه فما تيراس كاشي د المدينه فما بالي د لوريون هذيك اللي بيع الزرابي الفوق عنده اون بيل تيراس فما درب القاسم دار قاسم دار قاسم عندها اون تري بيل تيراس اخرى فما بقعه اخرى عرفتها يا با تري لونتون اون ميزون دوت اسمها دار بنفيف دونك انت كي تطلع التيراس الفوق تشوف الدوم والقبه نتاع سيدي محبس حلوه برشا زاد هذيك الفيو نتاعها من بعد اون ريست مازال اونكور في المدينه نعرفوا باب بحر الباب الكبير القوس هذاك بلان دو توريست يتصوروا ولا حتى تويسه يتصوروا وراه فما ديار العربي كيما دار الاسرم كيما دار حسين حلوين معناها اقويسهم حلوين الزليز نتاعهم حلو فما علاش ليه معناها كانوا لي انستغرامور نتاعنا واللي بلوغور يعملوا بوكو فما الحقيقه فما اللي يعملوا لا ما فماش واحد فينا ما عندوش تصويره في المدينه بحذا اي باب فماش دونك الناس الكل ميم حتى مش دي انستغرام حتى عباد عاديين دونك سا تيغ تحسها حاجه هكا. ومن بعد عندك لا كاتدرال نتاعنا في تونس حلوه التياتر مونيسيبال حلو ياسر معناها الزوج نتاعو كي تدخل لداخل الدورور والبوردو نتاع الفلور نتاعو فريمون حلو سورتو كان تدخل وتطلع الفوق بالكل يبدا التياترو فارغ ما فيش عباد تصوروا من الفوق سي تري بو تري هذاك سي فريمون ان بيجو بي من بعد نمشيو سيدي بوسعيد كي ايتي كلاسي مونديالمون اللي هي ان دي 10 فيلاج لي بلوز انستغرامابل دون لو موند معناها شو فما نتذكر واحد يولي عمل تصور عمل فيديو كليب اغنيه حلوه في سيدي بوسعيد فيديو كليب ديما يصوروا هما فما واحد لبناني اسمه زياد خوري زاد عمل فيديو كليب يا 2 ans بور ان ارتيست ليباني كيف في سيدي بوسعيد فما برشا عباد يعملوا نذكر فما اون بوبليسيتي تورك نذكر انا نهارتها في سيدي بوسعيد عندي جروب وندور يا تري لونتون تحت قوس من الاقواس قاعدين يصوروا في اون بوبليسيتي تورك في سيدي بوسعيد اوكي ياكو تركيا عنده برشا بقايا حلوين فهمت اكيد دونك فوالا عندك بنزرت لو فيو بور كولوري نتاعها راس النجله اللي هو بحر ياسر حلو من فوق تصوروا وراك اخضار وهكا تشوف من فوق يا ميم لو ستاتيو اللي في راس النجله هذيك اللي تورما ولو فار تري كونو دو راس النجله لي بلاج دو قليبيا اي توت لا كوت توركواز نتاعنا حمامات اللي بو لوفي دو سوليل اللي بو كوشي دو سوليل كابون زاد عنده ما عادش انا كان شفت انت المده هذيا كنت تقوم بكري واجدين اكيد انا قاعده نشوف في لوفي سولي كل يوم يقتل الجمعه هذه معناها بالحق كان جاي واحد عنده اباري فوتو حلو يخرج يصور يسرح حلو المده هذه بون عندك المدينه نتاع سوسه موسكي نتاع قروين القصبه في الكيف سي ان بيجو دو لير اوتومان معناها تري تري بيل قصبه فهمت الانفيتياتر نتاع الجن جرباود هذيك جرباود اي كومون الستريت اللي مصورين كلها افيك توت سي سبلوندور هذايا وسقيفه الكحله نتاعها بيان سور في السود احنا نشوفوا السيت نتاعنا تلقاو عاملين ريفيون في السود www.visionvoyage.com.pn تلقاو عاملين ريفيون سوطانت وعاملين ريفيون اوتيل في السود في الصحراء داكور Même sur Facebook et Instagram, il y a les communications de les réveillons. Bien sûr, تطلق لي برومو نتاعنا حلو ياسر الصحراء نتاعنا ولي دون نتاعنا سورتو عنق الجمل لا وكوشي سولي فريمون هذيك فريمون مش انستغرامابل اكثر من انستغرامابل لا تقول لي لا صحراء دبي لا صحراء قطر لا حتى شيء بي عندك شبيكه وتمغزه شبيكه حلوه اوازيس اون بلان سهره حلوه برشا شبيكه تمغزه ميديس حلوين. Mariam, juste une petite question. Est-ce que, Tawika, tu penses que un circuit Instagrammable, est-ce que ça peut marcher? Est-ce qu'on a حاجة هكايا? Est-ce que donc... الحقيقة احنا نحضروا تلقاوهم بروشينمون سور نوتر احنا مو خاطر عندنا السيت ويب نتاعنا مش عندنا ليترونجي بركا عندنا بيان سور لي زوتيل في تونس وعندنا لي زيكسكورسيون في تونس. اوكي. حضرنا ان بتي باكيج بور لي زوندروا انستغرامابل معناها داكور. معناها انا توريست جيت نشري من عندك ليكسكورسيون هذيا عندك شوفور جيد اي فوتوغراف معاك والا
شوفور جيد هو بيدو وفوتوغراف معاه. داكور. يهبط باش يصور لك. سي سولمون بور لي اترونجي خطوه اللي نجموا حتى فما برشا ما يعرفوش بلادهم دونك سي علاش هي اكسكورسيون. داكور. كيما في الدومين نتاع الماكله وحكينا عليها المره الاخرى المارشي سنترال لي كولور نتاعو مش انستغرامابل برك حلو برشا. نجم تهبط معناها لو توريست تهبطوا يعمل مارشي سنترال من المارشي سنترال يدخل للاسواق وهو ماشي فهمت. دونك لو بروغرام ان شاء الله انستغرامابل ça va être publié très prochainement ان شاء الله قاعدين نخدموا عليه دونك فوالا دونك كل شيء باش يهبط sur la page فيزيون فواياج باي تونيزي فيزيون. اما وسط البلاد العربي والا سيدي بوسعيد والا باش يكونوا في لي سيركوي اللي كنا نحكيو عليهم تويكا براتيكمون. داكور. Bon, dans un live prochain, on fera des endroits Instagrammables اللي يكونوا à l'étranger. احنا عندنا الريفيون زاد محضرين اسطنبول. اسطنبول فريمون سي اون فيل انستغرامابل معناها وي الموسكي نتاعها الاسواق نتاعها الماكله نتاعها سورتو عاد الماكله نتاعها اي. بون انا خممت معناها انا شفت اللي عندنا احنا بوكو دانستغرامور فما برشا دان دومين دو توريزم اي دي فواياج على ليترونجي ولا فما شكون اللي تعرف باللي فواياج نتاعو. وفما برشا اللي نتاع شوبينغ معناها شوبينغ ماكله. دونك حتى لي ريستورون راهو يا وجدي حتى في تونس ولاو يبدلوا شويه من الديكور نتاعهم يعملوا ان بتي كوان اسي كوكي باش العباد تتصور فيه يعملوا بوكو دو كولور. انا شفت في اسطنبول فما بلان دو ريستورون كوم سا معناها توندونس توا ريستورون يعملوه كولوري. فما باش ما نعملش بيبليسيتي فما واحد صاحبنا باش يحل بروشينمون ما نعرفش لا فهمتوا باغا تاباس ولا ان ريستورون حاسيلو سامباتيك عربي على الاخر افيك دو تري بيل كولور. داكور. هذه سي دو لا بوب راهو. هاني ما قلتش انا اسم قلت اسم مول الريستورون خاطر البارح شفته حتى تصويره ياسر حلوه معناها الزليز نتاعنا وكجوك اللي معناها الدار كلها زليز وكلها حلوين. Si tu as remarqué مريومة اللي التوريزم donc c'est un domaine qui regroupe un tout vraiment حتى من لي لايف نتاعنا كي ترجعوا تشوفوا لي لايف كل ديجا موجودين على شين يوتيوب تونيزي فيزيون دونك تلقاو لي تيماتيك الكل ديما تلقاهم سورتو تحت لو شابو نتاع التوريزم. دونك فما الغاسترونومي فما توا انستغرام فما الشوبينغ كلهم ديما تلقاهم. دي فاصون سي اون شين يا مجدي سي اون شين لو توريزم كيما تقول انت ان مايون دون شين طويله فوالا تنجم تحكي في كل شيء سو الشابو نتاع التوريزم. دونك ان شاء الله بروشينمون il va y avoir un live على الشوبينغ وعندنا زاد ان بروغرام تركي سبيسيال شوبينغ دونك كيف كيف احنا حتى في جانفي. داكور. تعرفوا خاطر في تركيا ان شاء الله تهدى زاد لاباس ان شاء الله لاباس. لو موا جانفي ابدا من لو 2 جانفي حتى فان جانفي حتى نقول لك مي فيفري في تركيا معناها عندهم بيريود دي سولد. بيريود دي سولد. بيريود دي سولد وتعرف تركيا ولات اكثر معناها عندهم بوكو داوتليت دونك ديما تلقى ان بتي كوان سولد في كيلكو بار في بقعه. اوكي. تدخل dans les grands magasins. دونك فوالا. المره الجايه باش نحكيو ما نعرفش المره الجايه ولا dans un futur live باش نحكيو على quelques pays اخرين انستغرامابل partout dans le monde. داكور. وقتك مالكش نحطوا quelques photos. واي فوالا دونك نوليو اون بروموفوا شويه اون بروموفوا شويه البيبليوتيك دو فوتو نتاعنا. بي سيف وردوا بالكم على رواحكم وهنا نستناو كيف فوالا. احنا بيدنا على الاخر 8 شهور واحد ما سافرش طلع في طياره سي لو بون. ان شاء الله الامور تتفرج شويه وان شاء الله اون ريبرون نوتر اكتيفيتي. و stay safe و ميرسي مريومه و لا بروشين. تشاو باي باي.